ناخذ مثال آخر. بالنسبة نعتبر واحد المحرك كهربائي، نقدروا نصادفوا حالتين. إذا كانت عندنا لا بلاك سينياليتيك غادي نستخرجوا منها مباشرة لو كورون نومينال. إذا كنا لم نتوفر على لا بلاك سينياليتيك، في هذه الحالة هذه من الواجب علينا نحسبوا شدة التيار الكهربائي اللي تتمر في الخيط، في الكيبل الكهربائي. دونك ناخذ مثال محرك كهربائي اللي تنعرفوا سابقا لا بويسونس اوتيل اللي حددناها في 1.57 كيلو وات، وخدينا دي فالور، خدينا قيم دي فالور ستاندار بالنسبه لو روندومون 80%. الكوسينوس في ساوينا 0.8، التوتر 380 فولت، وتقريبا المسافه الفاصله تقريبا ما بين تي جي بي تي تابلو والريسبتور المستقبلي، هو في هذه الحاله ديالنا المحرك الكهربائي حددناه في 210 متر. اعتمادا على المثلث ديال القوى نحاولوا نحسبوا لو كورون، شده التيار اللي تتمر في الكيبل، في التيار، شده التيار الكهربائي اللي غادي تمرنا في الكيبل. انطلاقا من هذا المثلث القوى، هنا عندنا لا بيسونس اكتيف، هنا عندنا لا بيسونس رياكتيف، لا بيسونس ابارونت. دونك سينوس في تساوي الضلع المقابل اللي هو كيو ار على الوتر، لا بيسونس ابارونت. كوسينوس في هو لا بيسونس اكتيف المحايد على الوتر. طونجونت في تساوي سينوس على الكوسينوس، او لا الضلع المقابل كيو ار على المحايد بيسونس اكتيف. نعتمد على مبرهنة فيثاغورس في مثلث قائم الزاوية. اس او كاري تساوي كيو ار او كاري زائد بيسونس اكتيف او كاري. تستنتجوا ان اس رقم العلاقة اس هو جذر مربع كيو ار او كاري زائد بيسونس اكتيف او كاري. دونك هنا بالنسبة لهذه العلاقة هذه كيو ار تتبقى مجهولة، ولا بيسونس اكتيف كذلك ستبقى مجهولة. انطلاقا من العلاقة اللي تتجمع لو روندومون اللي تتجمع بين لو بيسونس ديال السورتي على لا بيسونس ديال لونطري، يمكننا نستنتجوا ان لا بيسونس اكتيف تساوي هي لا بيسونس اوتيل على لو روندومون. تطبيق عددي تيعطينا انه 1000 البيسونس اكتيف تساوي لنا 1570، هذه بالنسبة للا بيسونس اوتيل القدرة ديال المحرك، مقسومة على 80%. 80 مقسومة على 100 هي 0.8. بعد عملية حسابية نلقاو أنها لا بيسونس أكتيف تساوي 1962 واط. نحاولوا نعقلوا عليها، نحتاجوها من بعد. 1962 واط بالنسبة لا بيسونس أكتيف. دابا الآن سوف نقوم بحساب لا بيسونس رياكتيف. لا بيسونس رياكتيف نرجعوا العلاقة ديال اللي تتجمع ما بين لا بيسونس رياكتيف ولا بيسونس أكتيف. انطلاقا من لا طونجونت في، قلنا لا طونجونت في تساوي لا بيسونس رياكتيف مقسومة على لا بيسونس أكتيف. دونك لا بيسونس رياكتيف تساوي هي لا بيسونس أكتيف فوا مضروب فوا لا طونجونت في. لا طونجون في الديفازاج نستخرجوه من لو فاكتور دو بويسونس. لو فاكتور دو بويسونس يساوي 0.8. دونك عملية حسابية تلقاو أن في تساوي 36.8. نعوضها في العلاقة السابقة. كيو ار تساوي لنا 1962.5. لا بويسونس اكتيف مضروبة في لا طونجون ديال 36.8. دونك كيو ار بعد عملية حسابية تلقاوها أنها تساوي 1468.1. نأطروها باش نعقلوا عليها، غنحتاجوها من بعد. دونك دابا بالنسبة للاس، تعرفنا على كيو ار لا بويسونس رياكتيف، وتعرفنا على لا بويسونس اكتيف او ابسوربي. دابا يمكننا نحسبوا نعوضوها في العلاقة ديال لا بويسونس ابارونت. نقوموا بتطبيق عددي. دونك اس هي جذر مربع 1468.1 مربع
زائد 1962.5 مربع. سنقوم بعملية حسابية تلقاو أنها تساوي 2450 فولت أمبير. دونك فولت أمبير. اس دونك اس تساوي بالنسبة للتريفازي. لا بويسونس ابارون تساوي جذر 3 لا طونسيون كومبوزي فوا لو اي نومينال. الاي نومينال موضوع السؤال اللي تنبحثوا عليه هي لا بويسونس ابارون مقسومة على جذر 3 فوا او. دونك اي تساوي 2450 مقسومة على جذر 3 فوا 380. بعد عملية حسابية تلقاو أنها تساوي 3.72 أمبير. هذا 3.72 أمبير هي شدة التيار اللي تتمر في الكيبل الكهربائي. دونك دلتا لا شوت دو طونسيون قلنا حددتها لا نورم فرونسيز في القيمه ديال 5% بالنسبه لي بويسونس لي غرون بويسونس في هذه الحاله ديال المحرك ديالنا. دونك 5 من 380 فولت هي 19 فولت. دونك غناخذوا هذه المعطيات كامله ونطبقوها في العلاقه الاولى لحساب لا سيكسيون دو كابل. دونك خدينا رو لا ريزيستيفيتي دو كويفر 0.071 210 فوا 3.72 الكل على 19. لا سيكسيون تساوي 1.47 ملم كاري. تقريبا هي 1.5 ملم كاري سيكسيون دو كابل لطور واحد. دونك دونك غناخذوا ان كيبل اللي الكيبل ديال 3 الكيبل ديال 3 في 1.5 ملم كاري زائد لو نوتر.